اليوم نزار عيان شوية وما مشاش l'école، وقال لي ماما صايبي لي. شنو بغيتي نصايب لك؟ انا بغيت كيكة بالشوكولا. حيت السي نزار مريض، ضروري نديرو ليه خاطرو. الكيكات عجبوه بزاف، اختاريت انني نديرهم ليه فرديين. اول حاجة كناخذ ال Kitchen Machine ديالي ديال بوش، كنخدم فيها البيض، السكر، وكنشعلها وكنخدمها على اعلى درجه، المهم الدرجة الخامسه، وكنخلي حتى داك البيض كيتنفخ وكيطلع. كنزيد الزيت مخلطه مع الزبده، وكنزيد هنايا اللبن اولا الحليب اولا الياغورت، ديروا نتوما اللي بغيتو. كنخلط كلشي مزيان، ومن بعد كنبدا نزيد الدقيق بشوية بشويه. هنايا الدقيق ضروري تغربلوه. ملي كنغربل الدقيق كنزيد الكمية ديال الخميره والكاكاو، كنعاود نغربلهم مزيان وكنخليها هكا كتخلط شويه. وملي كنخلطوها كناخذ la spatule باش كنتاكد ان كلشي تخلط مزيان، وكنزيد اخر حاجة الشكلاط اللي دقدقتو اولا هرستو. كندوز للفران، كنشعلو من الفوق ومن التحت على 200 درجه ونخليه يسخن. كنعمر ال moule ديالي وكندخل الكيكات الفران. ملي كندخلهم كنقص الفران حتى ل 180 160، وكنخلي الكيكات حتى كيطيبوا، كيخرجوا زوينين وبنان، ما تشبعوش منهم، كيجيو entre كيكات وبغاوني.